هقول لك النهارده على بعض العوامل اللي انت لازم انك تمشي عليها عشان تجبر اليوتيوب ان هو يزود اقتراحات قناتك، وساعتها اول لما يزود اقتراحاتك مشاهداتك هتزيد، اشتراكاتك هتزيد، الساعات بتاعه المشاهده كمان عندك هتزيد في القناه بتاعتك. تعالى بقى كده ركز معايا عشان هقول لك على استراتيجيه انا مشيت بيها خلال الفتره الاخيره، والاستراتيجيه دي علت مشاهدات قناتي من الاقتراحات، مما ادى الى زياده عدد المشاهدات وزياده عدد الساعات وزياده المشتركين، وطبعا هيؤدي الى زياده الارباح لو في حاله ان انت قناتك مفعل عليها الربح. ايه الاستراتيجيه اللي انا مشيت بيها؟ بكل بساطه بيقول لك نحمل لك خبرا سرا، حصلت قناتك على عدد مشاهدات اكبر من المعتاد من الاقتراحات على يوتيوب. كده انا اجبرت بمعنى اصح اليوتيوب خلال الفتره الاخيره ان هو يزود مشاهدات قناتي ويزود كمان اقتراحات قناتي لجمهور مستهدف، او الجمهور اللي انا بستهدفه في القناه بتاعتي، او الجمهور اللي مهتم بمعنى اصح بالمحتوى بتاع القناه بتاعتي. طيب تعال نبص هنا كده، لو نزلنا تحت شويه بيقول لك ما هو سبب ارتفاع عدد المشاهدات مقارنه بالاداء المعتاد. ابدا المزيد من المستخدمين اهتماما بفيديوهاتك، ما قد يعني انهم شاهدوا فيديوهاتك لمده اطول او اختاروا مشاهدتها عدد مرات اكتر عند ظهورها في الاقتراحات. وده اللي انا كنت بتكلم عليه في الفيديو بتاع اول امبارح، اللي انا قلت لك انك لازم انك تطول مده الفيديو، لان لما تطول مده الفيديو عندك في قناتك لازم اجباري ان اليوتيوب هيبدا ان هو يقترح الفيديوهات بتاعتك لمشاهدين اكتر. لو المشاهدين اللي هم شاهدوا الفيديو بتاعك ده قعدوا في القناه بتاعتك، او بمعنى اصح قعدوا في الفيديو بتاعك او شاهدوا الفيديو بتاعك لمده اطول، يعني بمعنى اصح كده انت لما تعمل فيديو مدته كبيره انت كده هتقعد المشاهد فيه مده اطول، مما يؤدي الى زياده متوسط مده المشاهده وزياده كمان الاقتراحات من يوتيوب، لان كده هيعرف اليوتيوب ان الفيديو بتاعك ده فيديو مهم عند الجمهور وانت مستهدف فيه بمعنى اصح جمهور معين، وفي نفس الوقت موضوع الفيديو موضوع مهم. طيب انا عملت ايه؟ بكل بساطه بيقول لك اذا ابدى الاشخاص اهتمامهم بالمحتوى الخاص بك ارتفع احتمال اقتراحه على اليوتيوب. يعني بمعنى اصح كده انا العامل اللي انا عملته خلال اخر فيديوهين ادى الى زياده الاقتراحات عندي في قناتي. ايه اللي انا مشيت عليه؟ بكل بساطه تعالى كده ندخل على الفيديو ده. الفيديو ده انا نزلته تقريبا من 48 ساعه. الفيديو ده في خلال 48 ساعه كان جايب لي لغايه دلوقتي 5000 مشاهده، وكان جايب لي 244 ساعه. طيب ايه اللي انا عملته في الفيديو ده خلى ان الفيديو بمعنى اصح يقترح، او اجبر اليوتيوب ان هو يقترحه على الناس؟ ان انا اهتميت ببعض العوامل. ايه بعض العوامل اللي انا اهتميت بيها؟ اول حاجه وهي موضوع الفيديو اللي انا اهتميت بيه، اللي هو بمعنى اصح ال 4000 ساعه مشاهده. ال 4000 ساعه مشاهده في المحتوى بتاعي موضوع يعتبر ان هو من المواضيع الرائجه، موضوع الناس حرفيا ما بتبطلش ان هي تدور عليه وما بتبطلش ان هي تبحث عليه. ففي نفس الوقت كده اللي انا عايزك تاخده او تهتم بيه في اللي انا قلته لك ان موضوع الفيديو يبقى عليه عامل كبير جدا في اهتمام الجمهور بالفيديو بتاعك وبقاء الجمهور في الفيديو بتاعك واقتراح كمان اليوتيوب للفيديو بتاعك. فاول حاجه هو موضوع الفيديو، لازم ان انت تشوف المواضيع الرائجه في محتواك او المواضيع اللي عليها بحث عشان تقدر انك تجلب الجمهور للفيديوهات بتاعتك او للفيديو الخاص بيك. هيؤدي الى ارتفاع مشاهداته وارتفاع عدد ساعاته، وكمان هيدخل لك مشتركين من خلال الفيديو ده. دي الحاجه الاولانيه اللي انا اهتميت بيها في الفيديو وهو الموضوع بتاعه. طيب ايه الحاجه الثانيه؟ وخلي بالك عايز اقول لك على حاجه بس قبل ما تكمل معايا، ان كل العوامل اللي هقول لك عليها دي كلها مربوطه ببعضها. يعني انا عملت كده زي حلقه ربط. ايه حلقه الربط اللي انا عملتها؟ اول حاجه احنا قلناها موضوع الفيديو. الحاجه الثانيه اللي انا عملتها لو جينا دخلنا هنا كده على التفاصيل بتاعه الفيديو، انا كاتب هنا ايه؟ وداعا لل 4000 ساعه مشاهده على اليوتيوب. الناس اللي بتيجي بتقول ان العنوان ده عنوان مضلل، اولا العنوان ده مش عنوان مضلل على الاطلاق، العنوان ده عنوان مثير للجدل، او بمعنى اصح عنوان جذاب. انا لما اقول وداعا لل 4000 ساعه مشاهده كل الجمهور هيبدا ان هو يفهم ان شرط ال 4000 ساعه مشاهده خلاص اتلغى من منصه اليوتيوب، والموضوع ده مش حقيقي اطلاقا. مفيش اي حاجه دلوقتي بتدل على الغاء ال 4000 ساعه مشاهده من شروط تحقيق الربح في يوتيوب. ولكن هنا انا جيت قلت لك وداعا لل 4000 ساعه مشاهده لان انا في الفيديو كنت بتكلم عن حاجه معينه. منشئ المحتوى لو بدا ان هو يعملها في قناته حرفيا هو مش هيقدر ان هو يجمع ال 4000 ساعه مشاهده خالص. منشئ المحتوى اللي بيجي بيدخل على منصه اليوتيوب وبيجي بيرفع اول فيديو، لو ما اهتمش ببعض العوامل اللي انا كنت بتكلم عليها في الفيديو ده حرفيا هو مش هيقدر ان هو يجيب ال 4000 ساعه مشاهده خالص. فكده انا قدرت ان انا اجذب المشاهد من خلال العنوان. عشان كده انت برضه في محتواك لازم تهتم بالعنوان بثلاث حاجات. ممكن ان انت تهتم بالعنوان البحثي، وساعتها العنوان البحثي ده مش هيقدر ان هو يجيب لك مشاهدات اول لما الفيديو ينزل. دي الحاجه الاولى. الحاجه الثانيه ان انت تعمل في العنوان بتاعك اثاره وتشويق. يعني ايه اثاره وتشويق؟ يعني بمعنى اصح كده حته كده اثاره جدل مش تضليل. انا ما بقولكش ضلل لان العنوان ده مش عنوان مضلل على الاطلاق. انت لو ضللت في العنوان بتاعك حرفيا ممكن اليوتيوب يقدر ان هو يعمل لك مشكله في الفيديو، وممكن قناتك يتم ايقاف الربح عليها. تمام؟
تمام. فانا عايزك ان انت تبقى مثير للجدل، حاجه بمعنى اصح كده تديها بس في العنوان ان انت تقدر انك تجيب رجل المشاهد على الفيديو بتاعك. لان اول حاجه المشاهد عينه بتقع عليها اول لما الفيديو يبدا ان هو يظهر له في الصفحه الرئيسيه وهي الصوره المصغره وعنوان الفيديو. فلازم ان انت تهتم بعنوان الفيديو، سواء بقى انت تعمله بحثي وساعتها زي ما قلت لك مش هيقدر ان هو يجيب لك مشاهدات اول لما الفيديو ينزل. الحاجه اللي بعد كده انك تعمل اثاره جدل في العنوان، او بمعنى اصح عامل من عوامل الجذب كده في العنوان عشان تقدر تجيب على الفيديو ده مشاهدات. الحاجه رقم 3 انك تلعب على المشاعر في العنوان، او ممكن تعمل مثلا العنوان عن طريق سؤال معين. ممكن من عن طريق السؤال المعين اللي انت تساله في العنوان ده يبقى المشاهد عنده فضول ان هو يبدا ان هو يدخل على الفيديو بتاعك، مما يؤدي الى ارتفاع نسبه النقر الى مرات الظهور. ولو الفيديو بتاعك موضوعه كمان مهم هيبدا ان هو يقترح على ناس اكتر. طيب دلوقتي هننقل على الحاجه الثالثه وهي الصوره المصغره اللي انا بدات ان انا اهتم بيها برضو واعمل ربط ما بين العنوان اللي انا كاتبه هنا وما بين الكلمه اللي انا كاتبها في الصوره المصغره، مع بعض الاهتمام بالعلامات اللي انا حاططها او بمعنى اصح الرموز اللي انا حاططها في الصوره المصغره. برضو ده عامل من عوامل الربط وعامل من عوامل الجذب، لان انت اول لما الفيديو بتاعك بيبدا يظهر للمشاهد اول حاجه عينه بتقع عليها هي الصوره المصغره، بعد كده عنوان الفيديو. فانت لازم ان انت تعمل صوره مصغره مثيره، لازم ان انت تعمل صوره مصغره بمعنى اصح برياكشن معين يعبر عن الحاجه اللي موجوده في الفيديو، وتكتب برضو على الصوره المصغره دي عامل من عوامل الجذب اللي ممكن يقدر ان هو يجذب المشاهد بتاعك للمحتوى بتاعك. فالصوره المصغره عليها عامل كبير جدا، حاجه كده بمعنى اصح عامله شبه البراند. لو انت واحد مثلا عنده محل ايا من كان، او لو واحد مثلا بيروج لمنتج معين، لازم ان هو يكون مهتم في المنتج ده بالتفاصيل اللي هو بيقدمها، او بمعنى اصح بتفاصيل المنتج. والصوره المصغره والعنوان والموضوع بتاع الفيديو هم دول البراند بتاعك اللي انت تقدر ان انت تروج بيه للفيديو بتاعك، وتخلي كمان اليوتيوب ان هو يقترح الفيديو بتاعك. كده خلصنا من العنوان وخلصنا من الصوره المصغره وخلصنا كمان من موضوع الفيديو. تعال ننقل على الحاجه الرابعه، والحاجه دي الحاجه اللي هي تعتبر بتؤدي الى زياده المشاهدات على قناتك، وهي الوصف بتاع الفيديو. الوصف بتاع الفيديو انا بشوف حرفيا قنوات على منصه اليوتيوب ما بتهتمش خالص بالوصف بتاع الفيديوهات وما بتحطش اصلا وصف. انا هنا عملت او استهدفت حاجه معينه في الوصف. لو جينا نزلنا كده مع بعض، لو جينا بصينا هنا كده على الوصف، انا هنا حطيت في القطعه اللي قدام حضرتك دي انا حطيت فيها كل الكلمات البحثيه والكلمات الرائجه التابعه لمحتوى الفيديو، حطيتها هنا في الوصف. اي حاجه المشاهد بيبحث عليها في تحقيق ال 4000 ساعه مشاهده انا بدات احطها هنا في القطعه دي. فانت لازم تهتم بالوصف بتاع الفيديو بتاعك وتحط فيه الكلمات المفتاحيه اللي يفهم بيها اليوتيوب او تفهم بيها خوارزميات اليوتيوب الفيديو ده بيتكلم عن ايه، عشان يبدا ان هو يقترحه للمشاهد. لازم ان انت تحط فيه كلمات مفتاحيه عشان لما المشاهد يجي يدخل في البحث بتاع يوتيوب ويبدا ان هو يبحث عن موضوع الفيديو انت تبقى اول واحد تظهر له. لازم ان انت تحط حاجات مقترحه عشان يبدا ان اليوتيوب يقترحها في الفيديو بتاعك. انا هنا مستهدف كل الحاجات التابعه لمحتوى الفيديو والتابعه لمحتوى قناتي بشكل عام اللي هي الربح من اليوتيوب، مستهدفها في القطعه دي، مما ادى الى زياده المشاهدات عندي على الفيديو ده. ولو جينا دخلنا هنا كده على الاحصائيات وجينا من الاحصائيات دخلنا على مستوى الوصول للجمهور، لو جينا بصينا هنا كده في عبارات البحث على يوتيوب هنلاقي هنا كده يوتيوب تحقيق ال 4000 ساعه، 4000 ساعه مشاهده، الربح من اليوتيوب. هو ده اللي انا استهدفته، او هي دي عبارات البحث اللي ادت الى زياده المشاهدات على قناتي وادت الى زياده الاقتراحات على قناتي في الفيديو ده. فانت لازم ان انت في وصف الفيديو لازم تكون حاطط كل حاجه رائجه في المحتوى بتاعك، او بمعنى اصح كل حاجه او كل كلمه مفتاحيه في محتوى قناتك تقدر ان انت تحطها هنا كده في الوصف. ده هيساعدك بشكل كبير جدا ان انت تفهم خوارزميات اليوتيوب الفيديو ده بيتكلم عن ايه، هيؤدي الى اقتراحك مع المنافس، هيؤدي الى زياده المشاهدات، هيؤدي الى ان انت تتصدر بيها كمان نتائج البحث. لو اهتميت ببعض العوامل اللي انا جيت قلت لك عليها في الفيديو بتاع النهارده ده، صدقني انت هتلاقي عندك في القناه هتلاقي مشاهدات كتيره جدا، هتلاقي اقتراحات كتيره جدا، لان انت كده كمان باللي انت او بحلقه الربط بمعنى اصح اللي اتعملت في الفيديو او حلقه الربط اللي انا عملتها كده، انا كده بمعنى اصح كمان حسنت من خوارزميات القناه بتاعتي. فانت لازم انك تهتم بكل الحاجات اللي انا قلت لك عليها دي، ما ينفعش انك تجهل حاجه منها. لان بمعنى اصح انا هنا لما جيت حطيت الكلمات المفتاحيه، الكلمات المفتاحيه دي بمعنى اصح عامله شبه مفتاح الباب كده. انت دلوقتي لو الباب قدامك مقفول وانت مش معاك المفتاح بتاعه، هل هتقدر انك تدخل الاوضه او هل هتقدر انك تدخل الشقه بتاعتك؟ اكيد مش هتقدر، الا في حاله لو انت كسرت الباب، ده موضوع تاني. عشان ما فيش انا الاقي حد لطيف في الكومنتات بيقول لي لا كسر الباب، لا احنا هنا في يوتيوب يا صاحبي، احنا هنا مش في البيت بتاعنا، تمام؟ فانت لازم ان انت تعمل الكلمات المفتاحيه دي، عشان الكلمات المفتاحيه دي هي بمعنى اصح هي مفتاح الفيديو
الفيديو بتاعك اللي يبدا اليوتيوب يعرف الفيديو ده بيتكلم عن ايه، وكمان المشاهد لما يجي يبحث عنه هيقدر ان هو يظهر له في نتائج البحث. لو اهتميت بعوامل الربط اللي انا قلتها لك النهارده، واهتميت بكل حاجه انا قلتها في الفيديو ده، وعملت حلقه الوصل ما بين الصوره المصغره والعنوان والكلمات المفتاحيه وموضوع الفيديو، صدقني هتلاقي فرق كبير جدا في ارتفاع المشاهدات على قناتك. هو ده كان الفيديو بتاع النهارده اللي حبيت ان انا اعرفك فيه بعض الاستراتيجيات اللي انا بدات ان انا استهدفها في المحتوى عندي او في الفيديو بتاعي او في اخر فيديوهين بمعنى اصح، مما ادوا الى زياده المشاهدات على القناه بتاعتي. لو عندك دلوقتي اي استفسار او عندك اي سؤال، انزل اكتب لي تحت في الكومنتات وهتلاقيني برد عليك. لايك وشير وسبسكرايبك، واشوفك الفيديو الجاي. سلام.